تعالى وبركاته، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وصفتنا اليوم هذا الكغطان لذيذ جدا وسهل في التحضير. جربوه إن شاء الله غادي يعجبكم. غادي ننتقلوا للمقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاجوا من 3 حتى 4 ديال الباذنجانات أي الدنجال يكون طري، وننظفوه مزيان طبعا، ومن بعد غادي نقطعوه شرائح غادي نشوفوا لاحقا. غادي نحتاجوا 300 غرام ديال اللحم المفروم، ممكن تحتاجوا حتى ل 500 غرام اللي كيعجبوا اللحم كتير ممكن يزيد. غادي نحتاجوا جزرتين مبشورتين، غنحتاجوا بصله كبيره مقطعه مربعات صغار، غادي نحتاجوا ملعقه كبيره من البقدونس اي المعدنوس، غادي نحتاجوا القليل من السودانيه الحاره، نحتاجوا الملح، وغادي نحتاجوا زريعه القزبر كتبقى اختياريه، غادي نحتاجوا القليل من الابزار، وغادي نحتاجوا 2 فصوص من الثوم، وغادي نحتاجوا صلصه الطماطم. انا عملت الجاهزه ممكن تعملوها في الدار. غنحتاجوا واحد الكميه ديال الجبن المبشور يعني اللي كانت متواجده، ماشي بالضروره واحد المقدار معين، حنا غنعملوها غير الفوق ديال الكغطان. في واحد المقلاة غادي نعملوا القليل من زيت الزيتون، وغادي نعملوا البصله ديالنا باش نشحروها شويه غير تطيح وتبدا تدبال. غادي نزيدوا المكونات الاخرى، ومن بعد ما تشحرت البصل ديالنا مزيان وطاحت كنزيد الجزرتين المفرومتين اولا محكوكات اولا مبشورات، يعني المسميات كتختلف. غادي نضيفوا القليل من الملح، كذلك غادي نضيفوا القليل من الابزار اي الفلفل الاسود، غادي نضيفوا القليل من زريعه القزبر المطحونه، غادي نضيفوا القليل من السودانيه الحاره وكتبقى هذه اختياريه اللي عنده الاطفال يتجنبها. وكنبقاو كنضيفوا في المكونات وحنا كنحركوها في المقله. وهنايا غادي نضيف الثوم، ممكن انكم تبشروها اللي ما عندوش هاد الاله، وكنستمروا بالتحراك باش كتقللنا المكونات. وهنايا غادي نضيف البقدونس اي المعدنوس، دائما كنخلي حتى الاخر باش كيحافظ على داك اللون الاخضر ديالو، ما بغيناهش حنا يطيب ويتلف، بغيناه يبقى باين شويه. من بعد غادي نضيفوا اللحم المفروم اللي قلت لكم كميه اختياريه. انا هنا عملت 300 غرام، ممكن انكم تعملوا 500 غرام. انا دائما كنتجنب كثره اللحوم، لكن اللي كيبغي تكون الكميه ديال اللحم باينه في الكغطان ممكن انه يزيد. هاد المقادير كتبقى اختياريه. وهنا ضفت القليل من الزعتر، ما ذكرتوش في المقادير، عاد تفكرتوا ضفت القليل فقط، حكيتو بين يديا وزيدتو لان كيعطي واحد النكهه رائعه للكغطان. غنستمروا بالتحرك باش تحلنا الكفته او اللحم المفروم وحتى هي تتجانس مع المكونات السابقه، ونستمروا على هذه الطريقه الى حتى تحل مزيان، ترجع حبه حبه وكذلك طيب وتنشف من الماء. نعطيوها الوقت الكافي ديالها. انا كنجرب الفيديو وكذلك كنقص منه لان ما كنبغيش الفيديو يكون طويل. هنايا ضفت الكميه من صلصه الطماطم اللي قلت لكم ممكن تحضروها في الدار، سهله جدا يعني بالطماطم الطازجه، وتنسموها بشويه ديال الزعتر. نعملوها ان شاء الله في شي فيديو، يعني كتكون واحد صلصه الطماطم اللي كنعتمدوها في بزاف ديال الوصفات وخاصه لكغطان، سهله في التحضير وطبعا صحيه، وممكن اننا نحتفظوا بها في المجمد مده طويله. بحال اللي كتشوفوا الكفته ديالنا طابت وتعلكت. وهنايا غادي ننتقلوا للطريقه كيفاش غادي نحضروا الباذنجان. بحال اللي كتشوفوا في الصوره كنقطعوهم شرائح، السمك ديالهم تقريبا نصف سنتيمتر، يعني حاولوا تجيبوهم يعني نفس السمك. كنقطعوا الكميه ديال الباذنجان اللي عندنا كامله، بحال اللي قلت لكم من 3 حتى 4 ديال الباذنجانات. غادي نضيفوا عليهم القليل من الملح والقليل من الماء باش يطلقوا داك المروريه اللي كتكون فيهم، ونتركوهم في الماء بضع من الوقت، يعني 5 ولا 10 ديال الدقائق. من بعد غادي نحيدوهم من الماء ونشفوهم مزيان. طبعا غادي نشلوهم واحد الشليله خفيفه، بغيناهم يبقى فيهم شويه ديال الملحه. بحال اللي شفتوا هنا كنت شللتهم واستقطرتهم في واحد الصفايه، وخديت واحد المنديل اللي ما كيطلقش يعني شعيرات، وبديت كنشف فيهم. وهنايا عملتهم في هاد الشوايه ديال البانيني، شويتهم مزيان غير تبلوا. ممكن انكم تعملوا المقلاه يعني تدهنوها بشويه ديال الزيت
الزيت وتشويهم من الجهتين. حنا بغيناهم غير يتصهدوا او يدبلوا شويه باش يساعدونا في التشكيل. وهنايا فحال اللي كتشوفوا دهنت المول ديالي بالقليل من زيت الزيتون وبديت كنصفف شرائح الباذنجان في القاع ديال المول باش غادي نضيفوا عليهم الكفته. وكنستمر بتصفيف الشرائح الى حتى كنغطي القاع ديال المول نهائيا، ومن بعد كنضيف اكثر من النصف ديال اللحم المفروم اللي حضرناه مع بعض، وكنحاول نوزعو على داك الشرائح ديال الباذنجان حتى كيتغطى نهائيا. ماشي بالضروره انه يجي السمك ديال اللحم المفروم غليظ، يكفي اننا غير نغطيو الشرائح ومن بعد كنزيدو طبقه ثانيه من شرائح الباذنجان. هنا كان عندي شويه مازال كتشوي واحد الكميه اخرى اللي غادي تكون طبقه ثالثه ديال الباذنجان اللي غادي نغطيو بها الطبقه ديال الكفته اللي غادي نعملو دابا. بحال اللي كتشوفوا كنغطي كل شيء مزيان، ما كتبقاش تبان داك الكفته نهائيا، وغادي نوزعوا اللي بقى لنا من اللحم المفروم او الكفته على الباذنجان اللي صففناه. وغير بالخاطر كنبقاو كنوزعوا داك الكميه ديال الكفته على داك الباذنجان الى حتى نغطيو داك الباذنجان كله باللحم المفروم. صافي هنايا وزعت اللحم المفروم كامل، يعني غطيت داك الباذنجان، وغادي نزيد الطبقه الاخيره ديال الباذنجان المشوي. وهنايا ضفت القليل من صلصه الطماطم اللي اختياريه، انا كتعجبني نضيفها فوق الباذنجان في الاخر، وفحال اللي قلت لكم الا كانت ديال الدار غادي تكون احسن، الا عملتوها في الدار غادي تكون منسمه احسن. هنايا ضفت الصلصه ديال البيشاميل اللي سهله التحضير. كنعمل واحد الكميه ديال زيت الزيتون وملعقه كبيره من الدقيق، وكنبقى كنقلي في داك الدقيق في زيت الزيتون، انا ما كنعملش الزبده، وكنضيف عليه القليل من الابزار والقليل من الملح حتى كنقلي مزيان داك الدقيق. وضفت عليه 250 مليلتر ديال الحليب وحتى عقدت وضفتها على الكغطان ديالنا. هنا كنت خرجتها من الفران، انا ما كنعملش الجبن مباشره فوق البيشاميل، كندخلها الفران على 200 درجه وكنخليها واحد الوقت الكافي حتى كيترش لي البيشاميل بالحموريه، يعني كيبدا كيتحمر من الفوق. فكنخرج المول من الفران وكنضيف عليه الجبن وكنرجعو للفران باش كيذوب وحتى هو كيترش بالحموريه. فحال اللي كتشوفوا هيدا كنحافظوا على التعليكه ديال الجبن. وغادي نكونوا هنايا وصلنا لنهايه الفيديو. ان شاء الله تعجبكم الوصفه. استودعكم الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.